السلام عليكم كبيدات، احلى متتبعات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال ويلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والهنا وراحة البال. نبداو الفيديو كيف العادة بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. قبل ما نبداو الفيديو البنات، ما تنساونيش عافاكم واحد ال like باش هكا كتزيد تحفزوني وتشجعوني على المزيد، وهكا كيزيد الفيديو ديالي يطلع يشوفوه بزاف الناس وينضموا للقناة ديالنا، علاش لا. المهم البنات، بديت معكم من هذا الفيديو هذا من الغسيل ديال الصبيبطات. المهم البنات، ماشي غسلتهم، غير حيدت لهم داك التراب الكثير اللي كيكون لتحت، حيدته بديك الشيته وغادي نديرهم البنات في الماكينة. كاين بزاف الناس اللي كيخافوا هكا انهم يديروا السبرديلات في الماكينة اوتوماتيك، كيخافوا ان يخسروها. ان لا البنات، غير ما يكونش التراب في السبرديلات غتديروهم فيها، ما عندكم عندك التراب هو اللي يقدر يعكس ليها هذاك اللي سميتو انه يدور وكتزيد تكرفس من الداخل، اما هي راه ما عندها ما يطرى ليها. المهم البنات، هاد النشاره الصراحة كانت نفعاني ملي كنت يعني في كاريه، كانت ما عنديش بالكونات فين غنشر، كنت هكا نعمرها بالحوايج، كنحل السرجم كنقاودها معاهم بالزربه كينشفوا. دابا هنايا الصراحة ملي درت هاد الحديد الحمد لله وليت كنلقى فين ننشر، ما بقاتش كنستعملها بزاف، وليت غير حاطاها تكرفصات تخبرات كيبان ليا. المهم نقدر نحيدها نبيعها. ومهم اليوم غسلتها هكا باش نشر هذوك السبرديلات. المهم راه غسلتهم وحطيتهم على ما تكمل الماكينة حيت مدورة فيها شي حوايج. هنا البنات كندير معكم هذا الفيديو، يلاه كتاب باش انني نمونطيه، درتو معكم نهار الثلاث فاش كنلعب المنتخب. غادي تشوفوا البنات هنا راه فيديو بديتو معكم حتى العشية. كنهضر ليا راجلي هنايا، قال لي راني ما غاديش نجي حتى للربعة، كيف شفتوا الماتش كان غيبدا مع الربعة، قال لي بلا ما تزربي على الغدا حتى نجي نتغداو دقه وحده ونتفرجوا في الماتش باش بلا ما نرجع لخدمتي. يعني كلهم حبسوا مع الربعة، الخدامي كلهم حبسوا مع الربعة. صافي البنات داكشي اللي كان. درت الغدا ديالي تيطيب على خاطرو، ودزت لهاد البالكون البنات حيت الغبرة فيه والشتي تبارك الله صباط بكثرة الحمد لله عليها. المهم البانكو تكرفص ليا شوية بالغبره. صافي البنات سيقت هذاك الجنب فين غنحط هذيك النشاره ديالي، وكملت التسياق ديال البانكو. راكم شفتوا الغبرة والتراب اللي فيه، عاد على التراب دوك السبرديلات. المهم تكرفص ليا واحد شوية. هنا البنات راني كيف قلت لكم بديت معاكم الروتين ومشيت البنات حتى صالا الماتش. الحمد لله البنات، اول دولة عربية توصل لهاد المرحلة هذه اللي وصلنا لها. هذا بحد ذاته البنات راه فوزوا، علاش لا ان شاء الله يكون الكاس ديالنا هذا العام يا ربي يا ربي. لهلا تخيبنا واحد الفرحة البنات قسما بالله. انا ما عنديش مع الكره، ما كنتبعش الكره، ما كنتفرجش كاع نهائيا، ولكن حتى الماتشات اللي فاتوا ما كنتش تفرجت، يعني غير كنهضر راجلي في التليفون كيكون طالق الراديو حداه تنسولو امدرا شنو ربحوا شحال باش سجلوا، وكنخرجوا نحتفلوا هكا مع المهم كنكونوا دايزين كيكون الاحتفال. ولكن البنات هاد المرات صراحة تفرجنا كاملين. هنا راني غير كملت سيقت على البالكون، حطيت هاد الحويجات البنات والسبرديلات راه غنبان لكم فوقاش غنشرهم. تسال الماتش على خاطرو، طيحنا الظلمة في داك البيوت وجلسنا البنات كنتفرجوا، واحد التشجيع وواحد الغوات، واحد راجلي تصدم فيا، ما نعاودش لكم البنات واحد الاحساس كيكون. المهم البنات هنا ساليت البالكون، دوك سندلات تما ديال البالكون باش كنخرجوا، داك الجفاف درتو تما باش ما كتغبرش ليا، ما يدخلش ليا الغبرة للبيت، ديما كنسردو كنحطو تما. شوفوا ليا البنات السبرديلات كيفاش مكرفصين حالتهم. شوفوا هاد البود ديال اختي كدوه للمدرسة، وراكم عارفين الغيس والشتا دابا راه كلشي تكرفص، اعزكم الله. السبرديله ديالي حتى هي كنت، المهم هادشي كنا لبسناه فاش خرجنا، ديك الخرجه ديال نهار الاحد اللي شاركت معكم اللي مشينا فيها للسبيت. المهم كانت الدنيا مغيسه، قلت نشارك معكم حتى نتوما تاخذوا فكرة. المهم البنات حيدت منهم داك الغيس هو اللي غيخرج لي على الماكينة. غادي نديرها البنات ال produit السائل، غنخويه فوق من السبرديلات وغادي ندورها البنات. بالنسبة لل programme اللي غادي ندير ليها نتوما غتشوفوه معايا، كندير البنات textile sport، يعني اي حاجة كتخص sport، سبرديلات سورفيتات. المهم راكم عارفين الحوايج ديال ال sport راهم باينين، فيه ساعة و20 دقيقة، ولكن ملي غنزيد هنا غيتزادوا ليا الدقائق. هنا البنات درت درجه الحرارة 30، ال maximum ديالها هي 30. عدد الدوران كيكونوا عاطينا 1000 دوره، نقصت منها انا درت غير 800 دوره. وهنا البنات هذه اللي بركت عليها دابا راه ديال التعقيم، كنشعل التعقيم في السبرديلات باش كيتعقموا ليا السبرديلات. ملي كتشعل ديك البوله الحمراء يعني صافي التعقيم راه غادي يتزاد على ديك الساعة و20 دقيقة ولا الساعة و48. خليتهم البنات كيدوروا ومشيت البنات ططحت الظلمة وتفرجنا في الماتش وسالا الماتش. وواحد الاحساس البنات كيف ما قلت لكم. ما كيتصورش وما كيتفصفش في حق الله العظيم. سالا الماتش على خاطرو، قال لي راجل يلاه نخرجوا، ما قدرناش نحبسوا راسنا. قلت ليه بلاتي نحيدو دغيا هاد السفرجيلات هادو، راه غنوريكم ظلام الحال. كان ما عرفتش مع سالا الماتش بالضبط، ما قلبش صراحة الساعة. المهم كنجري، شوفوا البنات كيفاش خرجوا تبارك الله، يعني فرق كبير ما بين دابا وقبل، فرق كبير البنات. المهم وديك حتى هاد ال produit اللي استعملت لهم هاد المرة سالا لي هذاك اللي كنت شاركت معكم، جاب لي راجلي واحد اخر استعملته حتى هو، ريحته فنه البنات، كتبقى ريحته فنه وفي نفس الوقت كيخرج. المهم انا مازال دابا كنجربو، راه فيه 5 يطرو داير 70 درهم، نصحوا به واحد السيد صاحبو من الحانوت. المهم انا كنجرب فيه مازال لحد الان كنستعملو، ولا عجبني ان شاء الله راه غنشارككم معكم. المهم البنات كيف ما قلت لكم حيدت السرديلات هما الاولين، نشرت الحويجات ديالي باش هكا نخلي داكشي منشور ونخرج. وسبحان الله البنات، هندي راه ديال سبرديلتي كانت محيده، ماشي الماكينة اللي حيداتها، غير طاحت منها. مع سالا الماتش، الحمد لله ربح المنتخب وبدات الشتيوه. سبحان الله البنات، يعني باش كتعرفوا الخير سبحان الله العظيم. كيف قلت لكم البنات انا ما كنتبعش الكره، ما كتعجبنيش، ولكن سبحان الله البنات وحق الله واحد الاحساس باش تعرفوا ان كيف كنقولوا الروح المغربية كتجري لنا في الدم ديالنا. وليت عرفتي ديك اللحظة فاش ما سجلوش في الاول قلبي كان غيسكت، والحمد لله في بيلانتيات سجلوا. والمدرب تبارك الله عليه، تبارك الله على الحارس حتى هو، يعني اللي ليه واحد الدور كبير البنات في هذا الفوز هذا، الحمد لله. المهم البنات غنخليكم نخرجكم معايا الاحتفال. هنا راه وقفت السبرديلات، اكيد راه غنديرهم في الحديد، غنحيد الحويجات وغنعلقهم هكا في الحديد مع الصباح باش يتشمشوا ليا مزيان. ويلا البنات نديكم معايا نحتفلوا مجموعين. المغرب غادي المغرب واي. رائعة البنات، كلشي فرحان، المخزن فرحان، الوليدات الصغار كبار، الميمات، كلشي فرحان. الله يدومها علينا فرحه يا ربي. رجعنا البنات معطلين للدار، كنت غنشارك معكم واحد العشيوه. ما كتبش الله رجع كيف قلت لكم راه الطويجين فين كيبان لكم هو فاش تغدينا، ما تغدينا حتى لديك 5 تقريبا. راكم عارفين مع الماتش ندغى في الفم، المهم ما كاينش في داك العالم. ما تغديناش بكري، ما دخلناش بكري للدار، كنا شبعانين. درت هكا غير مقيله خفيفة ديال الكفتة والبيض، وهنا لما دزت ندير واحد العصير ديال l'avocat اولا زعزع، حنا كيعجبنا نتقلو هكا وندير فيه فواكه هكا جافة، داكشي اللي كاين، وهكا شوية د ماروخه. المهم غير هذا راه كيتقل في الصراحة. انا ما كنديروش، ما عنديش دوك الكويسات الكبار، كنديرو في الزلايف باش كناكلو في خاطرنا بنت الشعب. المهم البنات هادشي اللي كاين، كيف ما قلت لكم فرحنا، نشطنا، غوتنا، حيحنا، وشتي باش بارك الله، واخا الشتا كلشي خارج، العيالات الكبار الصغار، كلشي هز الرايات وخارج، الحمد لله. المهم البنات شاركت معكم غير على لقطات، خفت نشد شي واحد هكا ما يبغيش يبان، المهم راكم عارفين، حاولت نتجنب، خديت غير شي لقطات بسيطة شاركتهم معكم. صافي هنا راه مشى الحال البنات، كيف قلت لكم دخلت غير واحد العشيوه خفيفة ظريفة وصافي. خديت هنايا معايا، جبت معايا شوية اللوز وشوية الكركاع، وجبت معايا l'avocat باش ندير بها هكا عصير. كيعجبنا الصراحة عصير l'avocat، نخليوه هكا شهر مورا العشاء غير بحال ال dessert. كنقطع البنات هكايا الكركاع، وراني غتشوفوا راه قاسمة الحقوق باش ما نضيع حتى حد، كل واحد يدي حقه وداكشي بالحساب. ما تضحكوش عليا البنات. المهم قطعت داك الكركاع وداك اللوز، كنقطعو هكا طريفات صغار، كاين اللي كيبغي يلوحو هكا كيخليه morceaux كبار، المهم كل واحد والاختيار ديالو. انا هكا كيعجبني ندقدقهم مزيان، غتشوفوني درت غير زوج. المهم غادي ندير l'avocat هي هذا البنات، ماروخه حتى هي غنقطعها طريفات صغيورين وغادي نلوحها معاهم. قلت لكم البنات درت غير جوج زليفات هما اللي قطعت لهم مكسرات، حيت اختي ما كيعجبهاش هاد المكسرات هادو، قالت لك تيوضروا لها المذاق l'avocat. المهم خليت ليها الزليفه ديالها، زوقاتها بوحدها بالطريقة اللي بغات، داكشي اللي بغات خليتها المهم على خاطرها. هي هاد المكسرات اللي تاكلهم هكاك بوحديتهم. المهم انا وراجلي كيعجبنا بحال هكا، درت هكا المخصيط ديال التفاح غير للتزيين وصافي. وهي راه زينات الزلافه درت فيها طريفات ديال البنان وهذا. المهم هنايا البيض ديالي طاب مع شوية الكفتة، شحرتهم مع شوية البصله في ديك المقله اللي ما كتلصقش، وحطيتهم في هاد الطباسيل. هذه البنات البسبوسه كنت مصايباها من قبل مع الصباح، تنشارك معكم ان شاء الله شي نهار. المهم هادو البنات الزليفات كيف قلت لكم، الزليفه ديال اختي راه دارت فيها كوكيز، دارت طريفات ديال البنان والتفاح، قالت لي انا هادشي اللي بغيت فيها، خليتها على خاطرها. حطيت البنات هنايا المايونيز اللي كنت نشاركو معكم اللي كنصايب في الدار. هنا مناضه كانت بقات لنا من الغدا بغينا ندوزو بها، وداك ال dessert راه غنخليوه البنات حتى الاخر حتى المور العشاء ان شاء الله بحول الله. هادشي اللي كاين، عشيوه بسيطة. هنا البنات كيوصل الفيديو للنهاية، كنقول لكم تهلاو ليا فراسكم، شكرا بزاف على التتبع ديالكم. ما تنساونيش من like وال partage البنات، بارطاجيو القناة ديالي هكا تزيد تكبر العائلة ديالنا. كنقول لكم شكرا لكم بزاف، لهلا يخطيكم. كيف ما كتشوفوا راه كتجي ديك l'avocat ثقيلة، انا ثقلتها البنات. بسلام عليكم، تهلاو ليا فراسكم وكنبغيكم بزاف.